السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم من جديد في قناتنا إشراقة سعيدة. هابي سانشاين. وصفة النهاردة سهلة وجميلة جدا جدا وتنفع سواء في غدا أو عشاء أو فطار حتى، لأنها سهلة جدا ومكوناتها بسيطة جدا جدا وبتتعمل بسرعة. ومش هتاخد معانا أكتر من 10 دقايق في التسوية. يلا بينا نصلي على رسولنا الكريم عليه أفضل الصلاة والسلام. ويلا بينا نشوف وصفتنا ايه هي وهتتعمل ازاي. الشكشوكة بأسهل طريقة. يلا نشوفها. أول حاجة هنشوف مكوناتنا. المكونات اللي معانا 4 بيضات أو حسب البيض اللي انت تحبيه يعني أو عدده. معانا 4 بيضات وثوم مفروم وطماطم مقطعه بصلاية مفرومة. وفلفل أخضر برضو مقطع. جبنا البصلاية في طاسة سخنة على النار. نزلنا بيها كده. انا مقطعاها يعني خرط رفيعة. تمام. وهنبدأ ان احنا ايه على نار هادية كده ان احنا بس تتحمر تاخد معانا لون البصلة. بعد كده نزلنا بالفلفل المقطع، وكان حتى كده حرقة سبتها سليمة فيه بحيث انها هتفضل فيه. بعد كده حبيت اطلعها يعني اطلعها في اي وقت لو حسيت ان هي بقت حرقة جامد يعني. بعد كده نزلت بالثوم. الثوم المفروم عليه كده مع تقليبتين برضو كده هو على النار. تمام، مفيش اسهل من كده خالص. بعد كده هننزل بطماطمية مقطعاها برضو. هننزل بيها كده برضو نديلها تقليبة. تمام، مكونات سهلة متوفرة في البيت مش كتير. بعد كده هحط البهارات بتاعتنا زي ما بنحب. انا حطيت فلفل اسود وشوية ملح وبابريكا. تمام. لو حابب اي بهار طبعا بيضيفه بحسب البهارات اللي بيحبها مع بعضها. تمام، يعني انا كده اكتفيت بده كده تمام قوي. حطيت بعد كده عليهم ربع كوباية مية. تمام. وبعد كده هغطيها واسيبها على النار لمدة حوالي 5 دقايق. تمام كده. كده بعد ال5 دقايق ما عدوا على النار الطماطم كده اتسبكت على النار. ما ننساش نحط لايك وشير وكومنت. اول مره يشوف القناه دي قناه اشراقه سعيده. وينزل يلا يعمل اشتراك للقناه. نرجع تاني للوصفه بتاعتنا. كده بدأنا بقى ان احنا ننزل بالبيض. تمام، بالراحه كده وبالشويش هننزل بال4 بيضات. طبعا بنحط البيض زي ما احنا حابين. تمام. يلا انزلي بالرابعة. ويا ريت واحنا بنحطه نبعده عن بعضه شويه، ما نحطوش فوق بعض او جنب بعض عشان ما يلزقش في بعضه. اوكي. بعد كده شايفينه هنرش عليه رشه فلفل اسود وهنغطيه لمده دقيقتين او 3 دقايق بس كده. كده رجعنا له بعد 3 دقايق ما عدوا. شايفين بقى الجمال والحلاوه ومقولكمش على الريحه التحفه. ووصفه سهله جدا وسريعه وخفيفه، ممكن تعمل في اي وقت وهتسد جوع وجميلة جدا ومغذية. لو اولادنا ما بيحبوش البيض عامة ممكن لو ما عملناه بالطريقة دي لو ممكن يحبوه أو ياكلوه. تمام. يعني نغير في طريقة التقديم بتاعة الشيء عشان ياكلوا منه. شايفين كده هو هنا استوت البيضة كده تمام. طفيت كده عليها. وفي النهاية أشكركم على المشاهدة ويا رب الفيديو يكون عجبكم. وما ننساش لايك وشير وكومنت. واللي أول مرة يشوف القناة ينزل يعمل اشتراك ليها عشان تتابعوني في فيديوهات القناة والفيديوهات الجديدة. وإلى اللقاء مع ألف سلامة مع وصفة جديدة.